نفوتي انا. انا طلعت على المغرب. على المغرب تقدر دير بها projet. لا، بلاد ما فيها والو. سمعتوا؟ بلاد ما فيها والو، فيها غير العسكر صافي. ماشي افغانستان ايام الحرب، قندار. ها تفرجوا في الدولة العظمى. ماني فاهم والو، الغبرة كاين البيض ما كانش. سمعتوا اش قال؟ الغبرة كاينة البيض ما كانش. راكم عارفين داك الشيء البيض. واش كاين شي رئيس دولة تيجلس بهذيك الطريقة؟ دخلت عليكم بالله دابا هذا واش ماشي وحيش؟ اهلا بكم من جديد. اليوم جبنا لكم فيديوهات العجب من بلاد العجائب، القارة المقرقرة على راسها، بلاد اوكستان الغربية. يلا بلا ما تعطل عليكم نبداو بالفيديو الاول. هذا شاب جزائري حرق على المغرب من جهة المغرب ومشى لفرنسا، دابا راه فرنسا. سمعوا اش كيقول على الجزائر، القارة المقرقرة على راسها. سمعوا. طلعت بوطي؟ ما طلعت بوطي انا. باش طلعت؟ انا طلعت على المغرب. على المغرب. شحال هذيك دراهم؟ ها؟ شحال هذيك دراهم؟ جاتني 4000 اورو. 4000 اورو. 4000 اورو خلصتها بيس وصلت هنا 4000 اورو. وقول لي هذيك 4000 اورو كيفاش لايمتها؟ لا انت كنت naviguer risqué في قال له كيفاش جمعتي هاد 4000 اورو؟ جا على سبته، هذا من الحراقه ديال سبته. قال له كيفاش جمعتيها؟ قال له كنت naviguer على روحي، هاد ال naviguer عندهم هما كندبر على راسي، يعني كان كيدير كلشي، كيسرق، كيبيع داكشي اللي على بالكم، كلشي كان كيديرو. المهم خصو يخرج من ديك البلاد، يخرج من ديك القرى. لا ندير كلشي. شحال قعدت باش لايم هذيك 4000 اورو؟ كان نافيغيتها باقا نافيغيتها 4000 اورو. وهذيك 4000 اورو ما شاء الله نافيغيتها بالخف، تقدر دير بها projet. لا بلاد ما فيها والو. سمعتوا؟ بلاد ما فيها والو، فيها غير العسكر صافي. صافي. كيفاش؟ انا دوك نقعد ما عنديش 20 دولار انا هنا في هنايا وعندي دار الحمد لله يا ربي كاع كاين كلشي، بصح ما نهوش البلاد، بلاد ما فيها وين تروح؟ بلاد ما فيها والو وين تروح؟ ها الحقيقة، ها حقيقة الجزائر، ها حقيقة الجزائريين المقهورين. هذا اللي تيهضر بالصراحة، ما تسمعوش لدوك في مواقع التواصل الاجتماعي، راه الا عسكر هذوك حاطينهم في واحد الكازيرنا وعاطينين الاوامر ودايرين 14 الكونطات للواحد والتليفونات وخدامين عليكم. المغاربة بغاو يتزجوكم، بغاو يحمقوكم. ها الحقيقة ديال الجزائر. يا ولد راه هذوك غادي ما دير ما تريح برا، ما تيش تريح برا، ما دير ما ديرلكش projet. هذيك البلاد ما فيها والو. شابه دير حانوت عام 100000 بدر تحوس دي مرتك من بدر. ها الحقيقة ديال الجزائر، هذه هي الحقيقة المرة ديال الجزائر، بلاد البترول والغاز والذهب والورانيوم والمعادن النادرة. هي هذه ما كاين والو فيها، بلاد كاع صفرا اخويا. هنا اخويا رانا عايشين غاية، ندخلوا الدراهم الحمد لله يا ربي. عندنا les profils سامنا راك فاهم. انا لابسين 5000 اورو. انا لابس هادشي باش كيديروه فرنسا وفي الدول الاوروبية غير بالسرقة. هاد السرقة هادي هي خدمتهم، ما تيخدموا ما تيردموا، غير تيسرقوا صافي. 5000 اورو. تبغاكم تشوفوا خوتي العزاز راني نهضروا من القلب فيديو لكم. ايوا هادي هي الحقيقة ديال الجزائر والمغاربة اللي باقيين عليكم في وسائل التواصل الاجتماعي، لا هكذا ولا بالكذوب وبالتصرفيق. الجزائر راه ما فيها والو. دابا ندوز لكم حقيقة الجزائر. يلاه ندوزو الفيديو اخر. شوفوني. هذا دابا راه واحد live في تيك توك وتيدوز هاد الشيء مباشرة، داير live مباشر تيدوز هاد الشيء. هاد الايام هادي فاش طاحت الشتا عندهم في الجزائر تيدوز هاد الشيء مباشرة وباركن عليه الجزائريين. حبس ال live، حبس ال live، ما باغيينش هاد الشيء يشوفوه العالم. كيكذبوا على روسهم وكيمثلوا على روسهم. هما عايشين في الستينات، قبل الستينات. شوفوا دخلت عليكم بالله هذا المنظر فاش يذكركم. يا الحمد لله. لا نحبس ال live خويا، ما عجبكش ال live تقدر تخرج برك. سمعتوه؟ قال له حبس ال live، قال له ما عجبكش ال live خرج. الله يعاون. فين ذكركم هادشي؟ دخلت عليكم بالله. ها ماشي افغانستان ايام الحرب، قندار. ها انتم. هادي دابا بلاد النفط، هادي بلاد الغاز. ها النفط اللي عندهم والغاز اللي عندهم خصهم يكونوا احسن من الكويت، احسن من الامارات، احسن من قطر. هادو شوف فين عايشين، عايشين في القهرة، في الغبن. تفرجوا. ها دخلت على شوفوا هذوك الحوانت، شوفوا هذوك المحلات، شوفوا هذاك التروطوارات كي دايرين، شوفوا الزبولات، شوفوا على حالة كي داير، شوفوا الكابلات ديال الضو كي دايرين. دخلت عليكم بالله واش ماشي قندهار هادي يامات الحرب؟ هادي قالك الجزائر، هاجي الجزائر العظمى 18 كيقول عمي تبون. الدولة الوحيدة من أكبر الدول، احنا الدولة الأولى ولا في العالم اللي عندها أكبر بالأرقام. بالأرقام. شو كملوا الفيديو ديالنا وخلاص وصافي مع عمي تبون تحف. تفرجوا في الدولة العظمى، القارة المقرقرة. استهدي ما تفرجش خويا، ما عجبكش ال live تقدر تخرج برك. تيقولوا له سد ال live، ما تفضحناش، ما تكشفناش في العالم. وضرب لهم الطر طر المطرطر عاد. مش عاجبك ال live صاحبي تقدر تخرج، طلع برك ما تخسر والو، طلع كيما هكذا برك ما تزيدش تشوفني. شوف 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 على حياة، شوفوا على حياة، شوفوا على حياة في بلاد البترول والغاز والمعادن النفيسة والنادرة. كل شيء كيديه العسكر، كلش تيديه العسكر ووليدات العسكر والبوليزاريو صافي. والجزائري عايش في الغبينة وفي القهرة، والزيت ما كيلقاش، والخبز ما كيلقاش، البيض ما كيلقاش، خصو يشد عليه الصف، خصو يشد عليه la chaîne. ها انتم شوفوا هذا، شوف خوتي السلام عليكم، راني نحوس على البيض ما لقيتش. ما لقاش البيض، تيقلب على البيض، كنحوص، هما تنقلب تيقول لك تنحوص، تيحوص على البيض ما لقاش. البيض ما كانش، الدخان ما كانش، الدخان ما كانش، البيض ما كانش، ما عندوش البيض، حق الله ما عنده، ماني فاهم والو، الغبرة كاين البيض ما كانش. سمعت اش قال؟ الغبرة كاينه البيض ما كانش. راكم عارفين داكشي البيض، هذاك الشيء هو هذاك. باش نطيب frites omelette دوكا، والله يا جي شو باش نطيب بيض اومليط. راه هادي هي الاكلة الشعبية عندهم هما، الاومليط مع البيض اللي خلات لهم فرنسا، ما هم فرنسا صافي، البيض omelette و frites صافي، هادي هي اكلتهم في الجزائر. ماشي normal خوتنا. سير قولها لديكول، سير قولها لديكول اللي خلى لكم هاد العسكر حاكمينكم. البيض والدخان ما كاش، ماشي تمرض. باش نطيب frites omelette بالكوكايين، نص طياب، كيف نديرها نص طياب؟ والله ما لقيت كيف نديرها نص طياب. ما كاش البيض، ما كاش الخبز، ما كان لا بيض ولا خبز. هذا جهد عمي تبون عليكم، القارة المقرقرة. ها تبون، ها. تيقول لك الصراحة ها تبون. وعندنا امكانيات. احنا الدولة الوحيدة، احنا الدولة الوحيدة في افريقيا وشبه تقريبا العالم العربي، ما فيش دولة في العالم. شو دخلت عليكم بالله واش هذا رئيس دولة؟ شوفوا دخلت عليكم بالله ما فيش واش هذا رئيس دولة دابا؟ شوفوا ديك الحلة ديال رجليها، واش كاين شي رئيس دولة تيجلس بهذيك الطريقة؟ دخلت عليكم بالله دابا هذا واش ماشي وحيش؟ وحيش كبير. ها انتم شو حل رجليه مقرقاب وضارب الركار مع راسو وجاي يحل عليهم رجليه تماك. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. شو رجعوا واحد الديكور بشكال. تفرجوا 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 الدولة القارة المقرقرة. شوفوا فين عايشين هاد الناس، الدولة ديال البترول والغاز، شوفوا فين عايشين. من أصعب مناطق العيش هنا في شوف كوخ تيقول لك المغرب مملكة الطين، وانتم اش من مملكة القصب ها ولا جمهورية خروبة بن خروبة؟ يلا جمهورية بن خروبة، يلا تفرج. الجزائر هنا رانا متواجدين في الجنوب الكبير، في مناطق ماشي مناطق الظل وإنما مناطق ظلام تاع الصح. سمعتو؟ الظلام المظلم. هادي راه المناطق اللي فيها الغاز والبترول والذهب والورانيوم. شوف فين ساكنين، ها مملكة الطين. تصور معايا باللي الناس عايشة هنايا في هذا الأكواخ. شو على عيشة، شوف الفقر المدقع فين عايشين الجزائر، وهي دولة ديال البترول والغاز. ها دخلت عليكم بالله الجزائريين دابا، جلسوا بقابلين المغاربة، جلسوا العسكر كيحرشكم على المغاربة وهو قاضي الغرض فيكم. نتوما عيشوا في القارة، الغاز ديروا عليه الصف، ديروا عليه la chaîne، الحليب ديروا عليه la chaîne، الطحين ديروا عليه la chaîne، العداس ديروا عليه la chaîne، لا عينكم ب la chaîne. ملي كتصبحوا الصباح وانتم في la chaîne، البنت في la chaîne، الولد في la chaîne، لب في la chaîne، لم في la chaîne، هذا في الحليب، هذا في الزيت، هذا في الطحين. هادشي باش لاهينكم. وبالمغاربه وسبان المغاربة في قنوات التواصل الاجتماعي صافي، هما قاضي الغرض، هما وليداتهم، وجلسوا نتوما كتعايروا المغرب. جلسوا تفرج، شوفوا بلاد القارة المقرقره على راسها. ها فيديو اخر تفرجوا، ها شوف شو على حاله دخلت عليكم بالله. هذا راه وسط المدينة، وسط الجي، الزيق، الطريق، البنيان، السيما، الزبل، العياط، البلاد بزاف، الشعب يجري، الخضر، شو على حاله، الحس، افطر والي. شو على حاله، شو دخلت عليكم بالله. الطوبيسات، الطوموبيلات، شو واش هادي بلاد دخلت عليكم بالله؟ هادي بلاد ديال الغاز، هادي بلاد ديال البترول، هادي الكات، الخردة، ياس. شو البشر، شوف الطوبيسات، شوف فين كيتسناو، شوف كيفاش بغاو يقطعوا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. شي على بلاد كي داير، ما تديوهاش في بلادكم. 500 مليار اللي ضيعوا على البوليزاريو، يكونوا بداو 3 ديال الجزائر بحال دبي. والله يخليكم كثر من دشي. والمحيط الأطلسي راه ما عمركم تشوفوه. شي المحيط الأطلسي صحراء غربية راه ما عمركم تشوفوه، ما عمركم تطلعوا على المحيط الأطلسي. لو كون يبقى مغربي واحد في الدنيا ما عمركم تدوزوا للمحيط الأطلسي إن شاء الله بإذن الله. شوف بيكوبات ديال زمان، شوف الطوموبيلات فين عايشين، شوف بحال راك في 1970. ها شوف الطوموبيلات، تفرجوا شوفوا، رجعكم تشوفوا البيكوبات. ها هي، ها البيكوبات هادو بقاو كيدوروا في المغرب. هادو راه مازالين في الجزائر كيدوروا، ها كيروليو شي على الطوموبيلات، شوفوا على حالة فين عايشين. وكيقول لك تبون، ها هو نعاودوه لكم. دولة في العالم، احنا الوحيدين الأضحوكة أمام العالم. ينوض على 5 تاع الصباح باش يصحلوا sachet تاع حليب. واش من الجزائر هذا؟ لا ولا هادي فاش كان بغى يدوز الانتخابات، هو باقي نعر ولا وعر من داكشي من 2019. هادشي الشيء فاش كان بغى يترشح للانتخابات كيعترف ديك الساعة، ها دابا ما بقاش داك. هاد الجزائر هادي ما هي نتاعنا، ما نبغوها، باش تهجدوا عليها الرجال. احنا الدولة الوحيدة من أكبر الدول، احنا الدولة الأولى ولا الثالثة في العالم اللي عندها أكبر بالأرقام. احنا فايتينكم بزاف وعندنا. سمعتوا؟ لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ندوزو الفيديو الاخر، الفيديو الاخر ديالنا سيادنا هذا. شوفوا اش كيعطيو للدراري ياكلوا في المطاعم ديال المدارس. تفرجوا، هذا الطفل عاطينو العدس والميلفوي. شوفوا لي الميلفوي، لاحظوا لي غير الميلفوي. هانتوما شوفوا لي، ضربوا لي غير على الميلفوي. لاحظوا هذا ولد تياكل في المطعم ديال المدرسة، عاطينهم العدس والميلفوي. اجاب العدس الميلفوي. تفرجوا شوفوا لي الميلفوي. شتا شوفوا الصبع ديالو اللي على الميلفوي كان شادها نقي الصبع، يعني ديك الميلفوي يابسة. لو كون كانت جديدة كون صبعو كامل راه مطلي فيه la crème ديال الميلفوي. هذيك الميلفوي عندها شهر وعطينا له مع العدس. شتو اش كيعطيهم ياكلو؟ شتو الوضع فين واصله الجزائر؟ هانتو عاود شوفوه. هانتو شتوه؟ لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يلا الإخوان، بالسلامة عليكم ونتلاقاو في فيديو جديد. ما تنساوش الاشتراك في القناة وتخليونا شي تعليقات زوينة. باي باي، بالسلامة عليكم.